مرحبا بكم في درس الجغرافيا مميزات وطني الثروات المعدنية والصناعات. أول شيء أتعرف أهداف تعلمي. أهداف هذا الدرس هو تعرف أهم المعادن الموجودة بالمجال المغربي وأحدد علاقتها بالتنمية الصناعية، ثم أتعرف كذلك على أهم أنواع الصناعات العصرية بالمغرب وأهميتها الاقتصادية، ثم أبرز أهم توجهات إنجازات وطني في مجال الصناعات عالية التكنولوجيا. بالنسبة للمعادن الموجودة في المجال المغربي فلها علاقة وطيدة بالتنمية الصناعية، للمعادن تتدخل في تنمية الصناعة العصرية المغربية. أول نشاط هو أن أتعرف أهم الثروات المعدنية في وطني وأحدد علاقتها بالتنمية الصناعية. نمر مباشرة إلى أسئلة. ألاحظ الخريطة وأقرأ النص وأستعين بفقرة أنمي معجمي، ثم أرصد الثروات المعدنية التي تتوفر عليها بلادي. نعم، سوف نقرأ أولا النص أو الوثيقة. تتضح أهمية قطاع المعادن في التنمية الاقتصادية والاجتماعية للمغرب من خلال حصته في الناتج الداخلي الخام ونسبته بحوالي 10%، ونسبته في صادرات البلاد بحوالي 80% من حيث الحجم و20% من حيث القيمة، وكذلك من خلال عدد مناصب الشغل، فضلا عن تأثيره في قطاعات أخرى مثل النقل والطاقة الكهربائية. إذن قطاع المعادن يساهم بشكل كبير في التنمية الاقتصادية للمغرب، حيث يسهم في الناتج الداخلي الخام بحوالي 10%. إذن قطاع المعادن يساهم في الناتج الداخلي الخام بحوالي 10%، وهذه المعادن نسبتها في صادرات البلاد، أي أن المغرب يصدرها بحوالي 80%، أي 80% من مجموع المعادن تصدر إلى الخارج، و20% من حيث القيمة، أي 80% من هذه المعادن تدخل لنا أو تعطينا 20% من قيمتها، وكذلك فإنها تشغل عددا مهما من مناصب الشغل، وهي هذه المعادن لها تأثير على قطاعات أخرى، أي تساهم في قطاع مثل النقل والطاقة الكهربائية. بالنسبة لرصد الثروات المعدنية التي تتوفر عليه بلادي، نعم، نلاحظ في المفتاح بأن المغرب يتوفر على الفوسفات والحديد والرصاص والزنك والمنغنيز والنحاس والصخور النفطية. هذه هي الثروات المعدنية التي تتوفر عليها بلادي وهي الموجودة في المفتاح. بالنسبة لأوطن مناطق استخراجها، كما تلاحظون فالفوسفات يتواجد بمنطقة خريبكة واليوسفية وبن قرير ومسقالة بجهة الصويرة. هذوما المناطق التي هي مشهورة باستخراج الفوسفات، وكذلك منطقة بكراع. هذه هي المناطق التي يتواجد فيها الفوسفات، قلنا خريبكة، بن قرير، اليوسفية، مسقالة، ثم بكراع. بالنسبة للحديد فهو يستخرج من منطقة الناظور، ونعم في سلسلة جبال الريف وبديان، وكذلك بمنطقة فيقيق وبأكادير، ثم في الأقاليم الصحراوية. بالنسبة للصحراء الرصاص فإنه يستخرج في الجنوب الشرقي للبلاد، وكذلك في الأطلس المتوسط، وفي المناطق الجبلية على العموم. بالنسبة للزنك فإنه يتواجد في مناطق كمنطقة شفشاون. هذه هي المناطق في سلسلة جبال الريف وفي شرق البلاد، وكذلك في الأطلس المتوسط على حوض ملوية، ثم هنا في منطقة أكادير
وكما تلاحظون هذه المعادن تستخرج من جميع مناطق المغرب. أبرهن من النص على مكانتها في تنمية بلادي. كما قلنا فإن قطاع المعادن يساهم في الناتج الداخلي الخام بحوالي 10%، ونسبته في صادرات البلاد بحوالي 80% من حيث الحجم، وتدخل 20% من قيمة العملة الصعبة. بالنسبة للمحور الثاني وهو تعرف أهم أنواع الصناعات في وطني وأهميتها الاقتصادية. نعم، كما تلاحظون في الصورة فهذه وحدة صناعية لتركيب أجزاء الطائرات بالمغرب، وتنتمي إلى الصناعات الميكانيكية. ثم وحدة لصناعة السيارات، وهي الأخرى تنتمي إلى الصناعات الميكانيكية. ثم وحدة لصناعة الكيماوية، مركب الجوف الأصفر ولها علاقة بالفوسفات. ثم وحدة لصناعة الفلاحية الغذائية، تلفيف البرتقال وهو خاص للتصدير. بالنسبة للتعليمات ألاحظ الصور وأقرأ معطيات المبيان وأستعين بفقرة أنمي معجمي. ثم بالنسبة للوثيقة رقم 4 حتى نقرأها جيدا: توزيع ومساهمة فروع الصناعات العصرية في قيمة الإنتاج الصناعي ببلادنا. هذه هي مجموع الصناعات التي تشتغل بالمغرب والتي توجد عندنا في المغرب. لدينا الصناعات الفلاحية والغذائية، وهي لها علاقة بتصدير الفواكه والخضر ومنتوجات الحليب وغيرها. ثم صناعات إلكترونية وكهربائية، وهي ما يسمى الآن بشركات الكابلاج التي توجد في الوحدات الصناعية في طنجة والقنيطرة. ثم صناعات معدنية وميكانيكية لها علاقة بتصنيع السيارات. ثم صناعات كيماوية وشبه كيماوية ولها علاقة بمنتجات الفوسفات. ثم صناعات النسيج والألبسة والجلد، وهي معروفة. فكما تلاحظون في المبيان فأهم نسبة هي للصناعات الكيماوية وشبه الكيماوية، نظرا للإنتاج الضخم من الفوسفات الذي تعرفه البلاد. تتبعها الصناعات الفلاحية والغذائية نتيجة للموارد أو الأراضي الشاسعة المغربية وبتضاريسه في السهول وغيرها. وتليها الصناعات المعدنية والميكانيكية، وهذا نتيجة لانفتاح المغرب على السوق الأوروبية والسوق العالمية، فأصبحت الدول تستثمر في بلادنا. ثم صناعات إلكترونية كهربائية لها علاقة بالكهرباء والإلكترون. إذن كما رأينا فأنواع الصناعات العصرية ببلادي هي هذه الصناعات. في المرتبة الأولى صناعات كيماوية وشبه كيماوية، وكما تلاحظون في فقرة أنمي معجمي فالصناعات المعدنية الكيماوية وشبه الكيماوية هي تحويل المواد العضوية والكيماوية إلى منتجات كالأسمدة والأدوية والصباغات ومشتقات البترول. إذن الصناعات الكيماوية وشبه الكيماوية لها علاقة بالفوسفات والبترول. ثم في المرتبة الثانية تأتي الصناعات المعدنية والميكانيكية، وهي تحويل المعادن الخام إلى أجهزة وآلات. ثم في المرتبة الثانية صناعات فلاحية وغذائية، وهي تحويل منتجات الفلاحية إلى مواد استهلاكية. إذن أذكر أمثلة من كل نوع. لقد رأينا بالنسبة للصناعات الكيماوية كصناعات الأدوية، ثم صناعات الفلاحية كتصدير ومنتجات الحليب، ثم في الصناعات المعدنية والميكانيكية مثل السيارات وغيرها، وصناعات الإلكترونية والكهربائية كصناعات المواد أو الأجهزة الكهربائية. أرتب هذه الصناعات حسب نسبتها من قيمتها في الإنتاج الصناعي. بالنسبة
للمرتبة الأولى فهي في الصناعات الكيماوية وشبه الكيماوية، ثم صناعات فلاحية في المرتبة الثانية، وصناعات معدنية في المرتبة الثالثة، وصناعات إلكترونية كهربائية في المرتبة الرابعة، وفي المرتبة الخامسة صناعات النسيج والألبسة والجلد. إذن أستنتج الخاصية التي تميز الصناعات العصرية ببلادي. بالنسبة للخاصية فهناك تنوع في الصناعات بالمغرب، ولها علاقة بالمواد الأولية الموجودة في المغرب. نعم، قلنا خاصية التي تميز الصناعات العصرية ببلادي هي تنوع في الصناعات، ولها علاقة بالمواد الأولية الموجودة في البلاد، أي أننا لا نستورد المواد الخام لكن تنتجها الأرض المغربية. ونمر إلى المحور الثالث، وأبرز فيه أهم توجهات وإنجازات وطني في مجال الصناعات عالية التكنولوجيا. بالنسبة للوثيقة رقم 5 فيها توجهات بلادي في مجال تنمية الصناعات. يدخل مخطط تسريع التنمية الصناعية في إطار مخطط إقلاع ليجعل من الصناعة رافعة تنموية أساسية. إذن المغرب يهدف إلى تسريع التنمية الصناعية من خلال مخطط إقلاع ليجعل من الصناعة رافعة تنموية أساسية للبلاد. تحدد استراتيجية الصناعة الجديدة تحقيق الأهداف التالية في أفق سنة 2020. إذن مخطط إقلاع يهدف إلى إحداث 500,000 منصب شغل، نصفها في الاستثمارات الخارجية ونصفها من الصناعة الوطنية. إذن ثم الهدف الثاني هو رفع نصيب الصناعة في الناتج الداخلي الخام ب9 نقاط. من إنجازات بلادي في الصناعات العالية التكنولوجية نجد السيارات وأجهزتها، حيث عدد مقاولاتها 50 معمل و200 مقاولة، وتشغل حوالي 158 ألف مستخدم. والعائد الخام نسبة العائدات والصادرات 27.3%، ويعد المغرب أول منتج ومصدر إفريقيا. بالنسبة للطائرات وأجهزتها فإن عدد المقاولات التي تعمل في الطائرات وأجهزتها 140 مقاولة، وتشغل حوالي 16,700 مستخدم. بالنسبة في العملة الصعبة أو قيمتها من الصادرات 5.6%. بالنسبة للأسئلة ألاحظ وأقرأ معطيات الوثائق وأستعين بفقرة أنمي معجمي ثم أجيب. أسمي المخطط الذي تعتمده الدولة لتنمية الصناعات في وطني. إذن المخطط الذي تعتمده الدولة لتنمية الصناعات في البلاد هو مخطط إقلاع. أحدد أهداف هذا المخطط. إذن أهداف المخطط هو جعل الصناعة رافعة تنموية أساسية في أفق سنة 2020. هذا هو الهدف الرئيسي. والأهداف الصغرى إحداث 500,000 منصب شغل، ثم رفع نصيب الصناعة في الناتج الداخلي الخام ب9 نقاط. هذه هي أهداف الثانوية للمخطط. أسمي بعض أنواع الصناعات التكنولوجية في المغرب. لدينا صناعة السيارات وأجهزتها، ثم تركيب الطائرات وأجهزتها. إذن بعض أنواع الصناعات التكنولوجية بالمغرب: تركيب محركات الطائرات وتركيب السيارات. في أقوم تعلمي وأدعمه لدينا بعض الأسئلة. أرصد تطور قيمة صادرات بلادي الواردة في الجدول. كما تلاحظون ففي السيارات وأجهزتها نأخذ تاريخ 2010.
صدر المغرب من السيارات وأجهزتها 18,397 سيارة، في مقابل 2018 صدر 72,367 سيارة. هناك فرق كبير بين 18,000 و 72. أما من خلال الطائرات وأجهزتها، فقد صدر المغرب في سنة 2010 5,307 قطعة، في حين في سنة 2018 صدر 14,744 قطعة. إذن هناك تطور كبير في هذا القطاع، ونقول هناك تطور واضح في قيمة صادرات البلاد في مجال السيارات من 18,397 قطعة سنة 2010 إلى 72,367 قطعة سنة 2018. هناك تطور واضح. أما في قطاع الطائرات، فقد صدر المغرب 5,307 قطعة سنة 2010، في حين في سنة 2018 صدر 14,744. إذن أفسر التطور الحاصل في قيمتها بالرجوع إلى مكتسباتي. إذن التطور الحاصل في قيمة هذه الصادرات راجع إلى تشجيع الدولة للاستثمار الخارجي بالبلاد ونجاح مخطط إقلاع. إذن في السؤال الثالث أكتب فقرة أبين فيها أهداف مخطط التنمية الصناعية في بلادي ومكانة الصناعات عالية التكنولوجيا فيها. إذن إن أهداف مخطط التنمية الصناعية في بلادي يهدف إلى رفع نصيب الصناعة من المنتوج الداخلي الخام وإحداث مناصب شغل قارة، وتحتل الصناعات العالية التكنولوجيا موقعا مشرفا، حيث يعد المغرب أول منتج إفريقي في صناعة السيارات. نعم، وصلنا إلى نهاية هذا الدرس، وإلى اللقاء في درس آخر بحول الله.